السلام عليكم مشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير ان شاء الله باذن الله. اليوم ان شاء الله غادي نقدم معكم اكله ديال السفرجل، فايته مرة اخرى قدمتها معكم باللحم، واليوم ان شاء الله غادي نديرها معكم بالدجاج. دجاج عادي، اللي عنده دجاج بلدي يديرو، واللي عنده دجاج رومي يديرو عادي. ونبداو بالطريقة على بركة الله. عندي السفرجل ديالتي اللي سبق لي وقطعته بهذه الطريقة هكذا، قطعوه دواور، كيجي اسهل منه ما كاين وكيجي احسن منه ما كاين. وغادي نديرو هكا في الماء، كنقطع وندير في الماء باش ما كيوليش ليا كحل حتى كنسالي التقطاع كله. وغادي نغسلو ونسلقو، وعاد نبدا نقطع ليه داك العظم ديالته اللي كيكون داير فيه هكذا في الوسط. قطعوه غير بشوية بالموس، ولا عندكم واحد الغلاقه هكا ماضي، داك ال cercle كيكون ماضي، شدوها وطبعوها به. mais انا قطعته غير هكذا بالموس بشوية بشوية حتى كملته كامل. ها هو داك العظم ديالو كله حيدته هكذا الطريقة هكذا، راه كيجي ساهل وفي نفس الوقت ما كيكحالش. ودرته في الفريغو حيت انا عندي واحد الكمية خشيتها في الفريغو. ونبدا بالطريقة على بركة الله. عندي قيمة واحد البصله moyenne، ما كبيراش ما صغيراش لان على حساب الكمية. عندي 3 دروس ديال الثومه، عندي نويويره، عندي نجيمه ولا باديانه ولا كلها كيفاش كيسميها، عندي عويد ديال القرفه. نفس هاد العطريه، هاد المكونات اللي درت هنا مع الدجاج غادي نديرهم مع القرفه، وغادي نديروا العطريه ديالنا والدجاج. انا درت كمية قليله، واللي عنده كمية كثيرة من طبيعة الحال غادي يضاعف المقادير. ونبداو بالعطريه. عندي خرقوم، نص معلقه، راه ما كنكثرش بزاف الابزار، غادي ندير غير شوية، ما غاديش ندير بزاف، لان ملي كنديروا سكينجبير وكنديروا الخرقوم ما نقدوش نكثروا في الابزار باش ما كيجيناش حار وما كيحيدش لينا le goût ديال سكينجبير. نص معلقه حتى هي ديال سكينجبير، واللي كيبغيها كيزيد راس المعلقة ديال السمن يديرها. عندي واحد نص كاس ديال الزيت، ديروا زيت عادية ولا زيت رومية، وديروا اللي كيتوفر عندكم ديروا. بطبيعة الحال دابا راه زيت رومية زيت بلديه غالية بحال بحال. عندي ملح، عندي هنا السفرجل ديالتي، هذا عندي congelé déjà، congelé سلقته وخشيته في ال congélateur. انا هذا دابا غادي نعسلو direct، ما غندير له حتى شي حاجة، ما غنسلقو ما والو، غندير المقادير كاملة غادي نديرها باش ماشي حتى نبداو نغليو وداكشي تيكون ولا لينا طايب كله. حتى داك الطرفات اللي تقطعوا لينا راه كنديرهم، حتى ولدي راه ساير طيب معايا حتى هو صافي. وغندير غير شوية شوية ديال العطريه باش ما يجيناش هذاك السفرجل ديالنا ما يجيناش غير مسلوق، باش حتى هو يجي بنين. نديرو شوية ديال العطريه كاملة شوية شوية باش يجينا منسم، ما يجيناش هكاك مسلوق بيض، ويعطي النسمه ديالته زوينة. وغادي ندير واحد شوي، هذا ولدي زاد شوية ديال الخرقوم، شوية ديال الملح حتى هو منسم حتى هوايا. كيف ما قلت لكم ضروري ولا بدا تنسموه. هاد النجيمات حتى همايا، نويويره، ويدير القرفه، معلقه ديال الزبدة كبيرة ولا جوج، اللي عنده هكا كمية كثيرة راه غادي تضاعفوا المقادير. وغادي ندير سنيده حتى هي من الاول، غنعسل كلشي في دقه واحدة لانه على داك السفرجل ديالنا طايب ناضي، والدجاج ديالي راه رديتو يطيب صافي. وغادي نردو حتى هو يتعسل بحال هكذا، تعسل direct ما درت ليه حتى شي حاجة. الدجاج ديالنا هو طاب، تقلى، تعلكت المريقه ديالته. ودابا غادي نبداو نصبوه. كيف ما قلت لكم راه زوين كيجي حتى في الديكور، لا بغيتو ديكورو به راه كيجي زوين هكذا، وفي الطياب ديالو حتى هو كيجي زوين. وهذا هو الطبق النهائي ديالنا عفوا. ونتمنى ينال الاعجاب ديالكم، ما تنساوش دعموني ب like واشتراك. شكرا لكم، واخا تعطلت عليكم شي شوية، كنتمنى ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو باذن الله.